السلام عليكم واهلا بيكم في حلقه جديده من حلقاتنا، والنهارده ان شاء الله هنستعرض صاروخ كراون الخمسة بوصة 1200 سرعة. هنتكلم عن كل حاجة طبعا، هنقول على كل التفاصيل، هنعمل تجربة فتح العلبة بحيث يبقى عندك كل معلومة. هنقول طبعا الاسطوانات اللي بتركب عليها، هنتكلم عن كل شيء بالتفصيل. فلو انت اول مرة بتشوفنا يا ريت تشترك معنا في القناة، بنتكلم في مواضيع كتيرة جدا. ويلا بينا نبدأ الحلقة بتاعتنا دلوقتي. طبعا بنحب ننوه ان الصاروخ يعتبر من المعدات الخطيره، فلو انت مش قده يستحسن ما تجيبوش. لكن برضو ايه، اديك خدت فكره عن الموضوع بحيث ان انت لو عايز يبقى عندك فكره عن الحكايه كلها. لكن طبعا يعتبر زي ما قلنا من المعدات الخطيره. طبعا وانت نازل تشتري حاجه زي كده، اهم حاجه تخلي بالك منها الموديل. زي ما انتم شايفين انا مطلع لكم الموديل، لان طبعا حرف اختلف او رقم شكرا انت جبت شيء تاني خالص غير اللي انت عايز تشتريه. فتخلي بالك من الموديل، ده شيء كويس جدا. او تخلي بالك من الموديل بحيث لما تنزل تشتري ما تغلطش في اي حاجه. زي ما انتم شايفين كده هنبدا فتح الصندوق بتاعنا. اول ما بتفتح الصندوق طبعا بيطلع لك مجموعه من الكتالوجات والضمان والحاجات دي كلها. لف عليه شوية هتلاقي أسعاره مختلفة من مكان لمكان، فحاول إن أنت تلف عليه شوية بحيث تقدر تجيب سعر كويس. بعد كده طبعا أول ما بتفتح بتلاقي الشيلد، ده الواقي أو الحماية اللي بيحمي من لا قدر الله الاسطوانة اتكسرت أو حاجة، يبقى برضو في حاجة إلى حد ما بتحمي. طبعا دي الدراع اللي بتمسك بيها، وده المفتاح اللي بتقفل بيه الاسطوانات وتفتحها. هنقول طبعا على المواصفات بتاعة الجهاز بالظبط دلوقتي، لكن بحب استعرضه معاكم بس اول ما بنفتح العلبه. طبعا زي ما احنا شايفين ده اليد اللي بتمسك منها، بتتمسك يمين او شمال. هنستعرض برضو كل ده بحيث تبقى ان انت متمكن من الصاروخ. بعد كده الصاروخ نفسه ومواصفات الصاروخ ما شاء الله حجمه يعتبر تقيل شوية. هو 5 بوصة 1200 سرعات 11000 لفة. الوزن بتاعه حوالي 2 كيلو 400 جرام. زي ما انتم شايفين ده جسم الصاروخ نفسه، مسكته كويسة. الإمكانيات بتاعته دي طبعا كل اللي موجود داخل العلبة، ده كل المحتويات بتاعت العلبة. وزي ما قلنا برضو دي تعتبر جزء من المواصفات بتاعته. هنا طبعا الطول والعرض والارتفاع وكل شيء عن الصاروخ نفسه. ده طبعا السن اللي بيركب فيه الصاروخ. هو طبعا ليه اسطوانات معينة، وتخلي بالك وانت بتشتري الاسطوانات. هنتكلم طبعا عن شكل الاسطوانة اللي بتركب عليه وحجمها وعدد اللفات وكل حاجة، لان طبعا مش مجرد اي اسطوانة تركب عليه وخلاص. ولذلك احنا جايبينه هو 5 بوصة، في التسعة في الاربعة، ففي طبعا احجام تانية. ده طبعا زرار التشغيل، وهنا لما بتدوس على الزرار الاحمر اللي فوق ده الصغير بيبدأ ان هو يمسك اليد ده فيبدأ شغال على طول. ممكن اول ما بتدوس على الزرار الكبير تاني زرار التشغيل بيبدأ ان هو خلاص يمسك ويبقى تقدر تشغل بيه على طول، او تقدر تفصله من الزرار الصغير دوت. ده طبعا المكان بتاع السرعات. تقدر طبعا هو حوالي 6 سرعات، بيوصل لحد 11 ألف لفة. لكن طبعا الجميل ان انت كمبتدئ ممكن تشتغل بيه من السرعة الثالثة او السرعة الثانية. هتلاقي في طبعا سرعات كتيرة، وده طبعا اكتر حاجة بتشجع المبتدئين ان هم يجيبوا حاجة زي كده. لكن الحاجات الكبيرة طبعا بيبقى مرة واحدة بيشتغل، بيوصل في حاجات بتوصل ل15 ألف لفة. وده طبعا السلك بتاعه في حدود 2 متر. ده الشكل العام للصاروخ. انا بحب افرجكم على كل حاجة بحيث يبقى عندكم معلومة عن الموضوع كله. ده طبعا مكان تغيير الشربون لو بتاع الموتور، لان هو طبعا مش براشلس او بيشتغل بشربون كربون كده بيركب له بس. ان شاء الله يعني ما تحتاجش تغيره قريب. ده طبعا الدراع اللي بيركب، بتبدأ ان انت تركبه في الاتجاه المناسب ليك، وعامل لك حتى سهم على اتجاه الدوران بتاع الاسطوانة نفسها. طبعا ده الشكل اللي بيتم استخدام الصاروخ بيه بحيث تبقى متمكن وانت ماسك الصاروخ، لانه لا قدر الله لو هرب من ايدك يبقى اصاباته مش ظريفة جدا. فتخلي بالك زي ما قلنا ونوهنا في البداية، الصاروخ من الحاجات الخطرة. طبعا تقدر تركبه في الاتجاه يمين او شمال بحيث تقدر تتحكم في الصاروخ من كل النواحي، وتقدر ان انت طبعا تقوم بالاعمال اللي انت عايز تعمل عليه تشتغل بيها بكل سهولة. ده كده الشكل العام. وطبعا هنا بيبقى زي مكان للتهوية، في مروحة كده فوق بتهوي على الجزء بتاع الموتور. طبعا في زرار ورا بيثبت الاسطوانة بحيث ان انت تقدر تفكها او تركبها تاني. هتلاقي زرار خلفي كده زي ما انتم شايفين، بتدوس عليه
وتبدأ ان انت تفك الجزئين دول ممكن تركبهم وممكن تشيلهم على حسب نوع الاسطوانة. يعني هوريكم في اسطوانات طبعا، ده الشيلد اللي هو الواقي، بيحمي طبعا من بيطلع شرز او حاجة، فطبعا تخلي بالك من الموضوع دوت. من اثر التجليخ او التقطيع بيطلع زي شرز كده. بتبدأ ان انت تركب الواقي دوت، وبعد كده بتربطه بالمفك وخلاص تمام، بتركب عادي الاسطوانة بتاعتك. وهوريكم برضو دلوقتي طريقة تركيب الاسطوانات، بس طبعا نخلي بالنا. وطبعا زي ما قلنا كده الصاروخ تخلي بالك من استخدامه، تبقى مالكه كويس وانت بتشتغل عليه. اول طبعا ما تيجي تشتغل عليه يا ريت تركب الاسطوانه او تشيلها تبقى شايل الفيشه دي. طبعا السرعات بتاعته، تعالوا برضه هسمعكم صوت الصاروخ وهوريكم السرعات بتاعته. ده كده السرعه الاولى. تعالوا نجرب السرعه الثانيه. ده كده السرعه الاولى ضعيفه طبعا جدا وتعتبر تقريبا ما بتشتغلش يعني. السرعه الثانيه هتلاقيها الى حد ما، ده كده السرعه الثانيه هتلاقيها الى حد ما اهو زي ما احنا شايفين بيلف برضو السن. وممكن تحتاج السرعات دي في شغل معين، لكن من بداية من السرعة الثالثة هتلاقيه بدأ ان هو تبدأ تعمل بيه صنفرة، تبدأ تعمل بيه تجليخ، مفيش اي مشاكل. ده كده السرعة الثالثة. تعالوا نجرب برضو السرعة الرابعة. هنحطه كده على السرعة الرابعة بحيث يبقى برضو ايه، ده كده 4. خلاص نبدأ نجربه. ده كده هيبدأ بقى في تقريبا حوالي 6000 لفة او 7000 لفة. طبعا نهتم بموضوع اللفات دي لانه الاسطوانة بتجيبها برضو بلفة معينة، بتجيبها بار بي ام معين، بتجيبها بمقاس معين. وهوريكم دلوقتي برضو المقاس اللي هم قايلين عليه على العلبة بتاعة الصاروخ نفسه. ده اتجاه الدوران طبعا، عاملين له اتجاه للدوران. تبدأ ان انت بعد ما تركب الدراع بتاعه تبدأ ان انت طبعا زي ما قلنا برضو تشيل الفيشة في كل الاوقات. خلي بالك ده شيء مهم جدا، تشيل الفيشة وانت بتحاول. يعني لو بتشيل الاسطوانة او بتحط اسطوانة تخلي بالك من موضوع السلك ده، مهم جدا تشيل الفيشة، ده اهم شيء طبعا. ده الشكل العام كده للصاروخ. طبعا زي ما قلنا هو ما شاء الله تقيل، يعني في حدود 2 كيلو و400 جرام، فلا ما شاء الله تقيل مش خفيف يعني. دي كده المواصفات الكهربائية بتاعة الصاروخ نفسه. زي ما احنا شايفين دي بقى مجموعة من الاسطوانات اللي تقدر تركب على الصاروخ، من التلميع، الصنفرة، التجليخ، القطع. انا طبعا ما جبتش اسطوانة القطعية، لكن دي كل الاسطوانات التانية. في اسطوانة تجليخ، دي طبعا اسطوانة صنفرة. وتخلي بالك بصوا بقى، ركزوا على الحتة دي مهمة جدا. كل اسطوانة هتلاقي مكتوب عليها ده الار بي ام، ده عدد اللفات. اقصى لفة ليها 12500 لفة. طبعا احنا الحمد لله 11000، فكده احنا ايه في الامان. ده طبعا كل اسطوانة تشتريها لازم تبص عليها وتبص على تاريخ الصلاحية كمان بالنسبة للقطعية. ده طبعا هنا المقاس اللي هم كاتبينه على العلبة، ان انت اقصى حاجة 125 ملي. تخلي بالك من النقطة دي. فالاسطوانة تبص على تاريخ الاسطوانة بالظبط او تاريخ الصلاحية بالنسبة للقطعية، لكن الباقي هتبص على اللفة كام لفة في الدقيقة، وهتبص برضو كمان على المقاس بتاعها. ده شيء مهم جدا. طبعا دي اسطوانات التلميع. هتقولي اسطوانة التلميع دي كبيرة شوية، اقول لك لا، المقاس ده طبعا زي ما احنا شايفين دي 8500 لفة. طبعا دي مش كبيرة ولا حاجة، هو السفنجة اللي كبيرة لكن المقاس واحد. هنا تعالوا برضو نجرب حاجة كده اهوت، هوريكم طريقة تركيب الاسطوانة بحيث برضو يبقى عندكم فكرة عن الموضوع. لو هتركب اسطوانة ولا حاجة يبقى تخلي بالك. طبعا دي اسطوانات مختلفة، حاجات صنفرة خشب، حاجات صنفرة حديد، تجليخ، الكلام ده كله. الاسطوانة هي طبعا بتسيب الجزء الاسود اللي ورا بالنسبة للاسطوانات دي طبعا اهو. هتبدأ تركبها وتبيتها، هتلاقي ليها مكان تبات فيه، ما تركبهاش وخلاص. لازم قبل ما تقفل عليها بالجزء اللي فوق دوت تتأكد ان هي تمام وقفلت معاك تمام وبايته في مكانها قبل ما تقفل عليها. بنبدأ نربطه، وبعد كده بتدوس على الزرار اللي ورا عشان تثبت الاسطوانة، وتبدأ بعد كده تربط وتأكد تمام ان هي ركبت في مكانها. بصوا بتأكد ان هي ركبت في مكانها قبل ايه ما تبدأ الشغل بتاعك والصنفرة بتاعتك او التجليخ بتاعك. تتأكد من كل ده. في حاجة بقى انا نسيتها مهمة جدا،
زي ما انتم شايفين نسيت اركب الشيلد، وده طبعا شيء مهم جدا، بيركب مع قطعية الاسطوانة الاسطوانات، ومع قطعية مع الاسطوانة القطعية، ومع الاسطوانة التجليخ. فتخلي بالك من النقطة دي، هتشيله وتبدأ تركب الشيلد تاني او الواقي دوت او الكفر، بحيث ان انت يبقى كل حاجة راكبة تمام، وتقدر ان انت تتعامل عادي، وطبعا تشيلها ومفيش اي مشاكل. دي بقى الصنفرة، تعالوا برضو اوريكم طريقة استخدامها. طبعا دي صنفرة كوتشي، في تلميع كوتشي، وزي ما قلنا الصنفرة 12500، وده المقاس بتاعها 125 ملي، وده الماكس اهو. هتركب طبعا دي كوتشي، هتبدأ ان انت تلزقها وتركب عادي. بس زي ما قلنا وانت بتشتري القطعية بالذات تخلي بالك ان ليها تاريخ صلاحية، ما تجيبش حاجة قديمة، لازم يبقى ليها تاريخ صلاحية السنة اللي انت شغال فيها، عشان لا قدر الله ما تتكسرش ولا حاجة. دي طبعا بتركب عادي جدا، تتأكد ان هي رابطة كويس، ويلا بينا نستخدمها ونشوف. فما شاء الله انا عايز اقول لكم ان انا بصوا يعني كنت بقطع زي باب كده، بقطع جزء منه من تحت، لكن ما قدرتش اكمله كله بالمنشار. فما شاء الله يعني حتى الصنفرة كانت جزء كبير جدا، يعني عايز اقول لكم كانت مثلا بتاع 3 سنتي من الباب كله. بصوا، فما شاء الله جميل في الاستخدام. بس طبعا اهم حاجه تخلي بالك منه، لو هرب من ايدك لا قدر الله طبعا مشكله، فتخلي بالك واستخدمه واحده واحده، ومعاك السرعات بتاعتك، بحيث ان انت تقدر تبقى متمالك نفسك وانت ماسك، معاك الدراع بتاعه، معاك الكلام ده كله. ده طبعا الصاروخ الكراون 1200 سرعات 5 بوصه. وزي ما قلت لكم اهم حاجه الموديل، وانت بتشتريه تبص على الموديل بتاعه، ده ضروري جدا، ما تشتروش من غير الموديل بتاعه. وفي نهاية الحلقة يا رب نكون قدمنا حلقة مفيدة وحد استفاد منها، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.